الله الذي يحمل خطيئة العالم كله، الجالس على كرسي مجده، الذي تقف أمامه جميع الصمات السمائية، الذي تسبحه الملائكة بأصوات البركة ويخر ويسجد له رؤساء الملائكة. يقولون تسبحة ثلاثة التقديسات، والأربعة والعشرون قسيسا جلوس على كراسيهم، وأربعة وعشرون إكليل باب على رؤوسهم، وأربعة وعشرون جاما من ذهب في أيديهم، مملوءة بخورا الذي هو صلوات القديسين، ويسجدون أمام الحي إلى أبد البتوليون غير الدنسين يسبحون الرب قائلين قدوس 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 آمين. ونحن أيضا نسجد للثالوث الأقدس ونسبح قائلين قدوس الله الآب ضابط الكل، قدوس ابنه الوحيد يسوع المسيح ربنا، قدوس الروح القدس الباركليت آمين.
مملوءة مجدا والدة الإله الطاهرة القديسة مريم العذراء مقدسة ومملوءة مجدا هذه الذبيحة التي ذبحت عن حياة العالم كله. آمين. هللويا. من أجل هذا مخلصنا الصالح صرف قائلا: إن جسدي هو ماكل حق ودمي هو مشرب حق. من يأكل جسدي ويشرب دمي يكون في وأنا أيضا أكون فيه. نسألك يا سيدنا طهر أنفسنا وأجسادنا وأرواحنا لكي بقلب طاهر وشفتين نقيتين ونفس مستنيرة ووجه غير مخزي وإيمان بلا رياء ونية نقية وصبر